Bonjour، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح. شوفوا اليوم كي خرجت الهدية نتاعي جديدة تفكرت اني نحكي لكم على واحد الحاجة très importante كنت باغي نهضر عليها هذا شحال من نسيت. دوكا راه كاين واحد الظاهرة تاع النصب جديده، كي تبغي تشري حاجة اللي تكون غالية شوية، تكون دير فوق ال5 ملايين، وتدخل ال Marketplace ولا الواد كنيس، غادي تلقى وحدين حاطين هذاك l'article beaucoup moins cher par rapport le prix تاعو برا. Automatiquement نتايا كي غادي تشوف le prix رخيص غادي تبغي تشري من عندهم. بصح هما كي تبغي تشري من عندهم واش راح يقول لك؟ راح يقول لك صور لي الذهبية نتاعك recto verso، ولا راح يقول لك verser لي مليون ولا 2 ملايين باش نعرف بلي نهار اللي نرسلها راك راح تديها وما تخدعنيش. Attention انكم تطيحوا في هذا ال piège، parce que راه كاين الاف والاف الشكاوي من هذا النوع، الناس اللي يتعرضوا للنصب والاحتيال parce que صوروا ذهبيات نتاعهم. كاين يقول لك بلي كي نصور ذهبية ما يعرفش ال mot de passe تاعها وما غاديش يقدر يدير منها دراهم، mais le fait que تصورها له غادي يخوي لك كاع le compte وما راح يخلي لك فيه والو. كاين وحدين اللي نعرفهم personnellement اللي صرا لهم هذا الشيء. وانا شخصيا كي كنا باغيين نشرو ال machine à laver و climatiseur تعرضنا لهذا الشيء، الحمد لله ما تكلختناش parce que باينه، يعني هذه حاجة بديهيه. كما في ال machine à laver تلاقينا واحد حاط des machines à laver LG في ال Marketplace يديروا 4 مليون 500. تخيل انت machine à laver تاع LG تاع 10 كيلو 500 دير 4 مليون 500. كي هضرنا معاه، soi-disant هو في بسكرا وعنده حانوت وكاع، ايا قلنا باش ندير لكم la livraison soit تصوروا لي الذهبية نتاعكم recto verso، soit ترسلوا لي مليون ولا زوج باش نعرف بلي نهار اللي نرسلها راكم رايحين تدوها. تقول قالنا هذه حاجة ثقيلة، la livraison تاعها غالية، باش نتاكد بلي تدوها. حنا واش قلنا له؟ قلنا له بلي نعرفوا واحد يسكن في بسكره في نفس المنطقة اللي نتايا تسكن فيها، غادي يجي عندك ويخلصك كاش وهو غادي يرسلها لنا. ثم قلنا لا، انا ما نخدمش كيما هكا ونخدم غير en ligne، ومنا راح يدير لك كاع البحاير في الطاجين باش ما يبيعلكش. هنا باين بلي هذا escroc. كي تبغوا تشرو حاجة اللي تكون غالية وتدخلوا ال Marketplace ولا الواد كنيس وتلقوها ب prix بزاف طايح، ويقول لك صور لي ذهبية recto verso، ولا يقول لك ارسل لي مليون ولا 2 ملايين، attention انكم تطيحوا في هاد le piège، voilà.